Yes, a very good morning to you and welcome to another edition of the Dawn program on iRadio, your eye on South Sudan. Today is Monday, the 18th of August 2025. My name is Emmanuel Joseph Akile, together with Darlington Moses, who is behind the social media coverage. I'll be right here in the studio with you on the show from now up to 8 a.m. Well, thank you for starting your day with the Dawn program. It is on iRadio every weekday from 6 to 8. To comment on any story that will be featuring on today's edition of The Dawn, do not hesitate. You can later on be part of the conversation by dialing 0911 or 22986 a text message on 13986 You can also stream these broadcasts live by logging onto our website, iRadio.org. Follow us on Facebook and X at iRadio Juba, and do not forget to subscribe to our YouTube channel iRadio South Sudan. صباح الخير مستمع راديو، اهلا ومرحبا بك في حلقه جديده من برنامج الدون الليل يوم الاثنين الموافق 18/8/2025. البرنامج بيجيك في يوم الاسبوع من الساعه 6 ل 8. شارك معنا بعدين بالاتصال لارقامنا وارسل لنا رساله نصيه. تابعنا على الانترنت على الموقع iRadio.org، على الفيسبوك واكس على iRadio جوبا، وما تنسى تتابعنا على يوتيوب شانل iRadio ساوث سودان. نمشي لفاصل ومنه حنبدا بفقره ريزيدنس ريبورت. To the eye of South Sudan, and it's a brand new dawn. iRadio, your eye on South Sudan. iRadio, your eye on South Sudan. مرحبا بك مرة ثانية مستمع راديو iRadio. صباح الخير. صباح النور. انجينير موسيس تفضل. تودر وين ودرتها؟ والله ودرت اخويا كنا قاعد اسمع بس. اوكي. كلام ورا مانويل كده. طبعا اني شاب جنوب السودان. انا قاعد اونس كلامات ما بزول بكونسيدر. يا سبب انا ما قاعد ادوق. ايمانويل انا بسلم عليك في استوديو. وانا بسلم اخواني كله في مساواه جنوب السودان على قاعد اسمع صوت بتاعي. انا بسلم عليهم وانا قاعد ايمان طبعا انا شاب جنوب السودان. انا قاعد اقول له حكومه انا ما بزول ده انا قاعد اقول له لكن ما قاعد اسمع كلامات اللي انا قاعد اكلم هو شنو انا قاعد اكلمه. سبب ايمانويل اكيله طبعا الشعب ما بو حاجه ثانيه من دايره ومن داير امني بكون كويس ومن داير المستشفى بكون فيه ومن داير مويه بكون فيه من داير الخدمات الدوله كله بكون فيه لكن الكلمات للشعب في جنوب السودان ما في ايمانويل اكيله. شعب تبلغوا قاعد يكلم براه في شارع الكلامات زي ده أنا بقول لهم يا ناس أنا بذكر ما بكلمه يا إيمانويل أكيله. أنا زعجان يا إيمانويل. طبعا الشعب أنا قاعد يموت سملا الجيجي شعبي قاعد يموت سملا ليه عليك لا أنا بسأل منو زولين بسأله ومنو مجا حكومة أنا يا أبو أنا ده يا أمو أنا يعني بسأله كلام ده كجي في شهر الفات أنا في أسبوع الفات هذا كلام ده والله نزع جانين فوق إيمانويل أكيله بالشعب المهدناك بساكر المهدناك نزع جانين أصلا نزع سكوت نيام كلاس الدلقيشن الكان ماشي ناك وينو رزال وينو نين ما سميت رزال ونين كان دار قوام شانين باسم رزال يا نزع سكوت نيام النزع المهدناك مات بكسارة إيمانويل أكيله. شوف ويا من يورو من كيلا لا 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 أرادي تجنوب السودان سال في يوغندا هنا كده في نار في لا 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 يزني كاتوريا في تجاتا نملي ومن كيلا أرادي تجنوب السودان في كان في دونك ناقو كده سنة 2000 وكم ساجر نينا كاجا في ميدان الناس زمان السلام لو نينا كان قاعد أشير فوق هذا ده خلاص ومن كيلا المحل ده تايمان ولا كيلا الناس كبار وين وين دزالت بلد داغ وينو لو ناس قاعد يمروا ناس ما يمروا كل في زول واحد كانوا فضلوا الناس
بقول قال أرادي دي كان ما أنا يوم ده لكن ما بزول قاعد يكلم فوق إيمانويل أكيلي. أنا ما أعرف ده كلام الناس القام كله ما جي في دولة المجورة ده. أنا ما أعرف الناس قاعد أذكر نيم ممكن لو يقول قال جنوبين لو قاعد يكلم ما أنا بتريجن هنا في البلد ده. أنا ما أعرف ده كلام ناس أذكر هذا شيء أنا ما أعرف يا إيمانويل. كلام ده والله نيني شعب جدًا السودان والله أنا ما أعرف ده منو بكلم بعدين. ده ما قاعد يكلم الناس كبار في حكومة ما قاعد يكلم تدي بوريشنا يا إيمانويل أكيلي. أنا قاعد شاكل بكلام ده شنو؟ إن كان قاعد شاكل بكلام ده أرادي ده. أوكي نيني ترى أرادي ده في جهة الشمال. يا رد والله ده كان تانين ده. يا أما دار يكلم الناس دار نياك ما أرادي ده. أنا قاعد أسأل مجلس الشعب شو وده شنو؟ وشكرا عليك. أورا شكرا لمشاركتك مجلس الشعب وقاسة البرلمان. وده في موضوع بتاع الحدود بين جنوب السودان ويوغندا، ده مسؤولية بتاع الحكومة إنه يحلوا. راديو صباح الخير إيمانويل. صباح النور. متصل كشف من كيلو. تفضل كشف. نعم. أنا بايك في الاستديو وباي الموظفين كل اي راديو والشغالين والقاعدين في البيت برضه بدون تحياتي لهم. أنا باي أخوي طلع قبل شوية إنجنير موسى في المطالعة تي ماشي الإنسان تسواو باي برضه ديفيز جيمس دور ومقوق وباي أستاذ مجوك تياتي ماشي الأخ جبرو البنجام سليمان إيمان البنادول وباي الأستاذ فوني وماما ماريا سلطان كبير سلاطين هو سلطان جوزيف وباي برضو باتستار معنا في كوريا الخضراء وخد خاطرة وباي كله من جدو وباي هناك برضو أخواني في يامبيو لأيزاق وكين كولا وتياتي ماشي لنيلي راك بايهم تيا برضو ماشي لأخواني في بنجو وفي ولايات البحيرات وكل ولايات أنا بايهم. إيمانويل أصبحنا كويسين إن في أوضاعنا كويس مستقر ما في أي مشكلة. أخوي إيمانويل زي ما أخوي طالع قبل شوية إنجنير موسى بيقول ناس بيتكلموا وأنا مرات برضه قال وقفت من الاتصال لأن ناس بيتكلموا وما بسمعوا كلام الناس فما فضل بيخلي كلام بس خلي يقولي في هوا زي ده وربنا مرة بسمعه. أنا رسالتي ماشي لناس أرجي ميك وسيتي سام الناس اللي عارفينه هم معتقدين مراقبين اتفاقية السلام في جنوب السودان. سيدي سام شغال في ربط والمتابعة لتحركاته اتفاقات بتاع وقف النار وأرجع مبدأ مراقبة السلام وبرضه برسل رسالتي أكثر لولايات المتحدة الأمريكية سفيرنا في جنوب السودان ما أعرف لا ما يتجاهل ولا فزل ثاني جابوه جديد. لسه هو أنا برضه لسه هو لسه اوكي كويس رجعت ماشي له ولا برضه لفرنسا ولا ولايات ولا الدول الاوروبيه القاعدين. انا بقول كده اتفاقيه السلام زي ما علينا سمعناه وتحركات بتاع حكومه التغيير بتاع اعضاء البرلمان تابع ايوه وكل المناصب الثانيين ديل تبدا انه اتفاقيه خلاص ماشي تنتهي برضه نفس الخطوه برضه ما يجي ياخذها اخواني برضه في ايوه. يعني انا شايف برضه في وسائل الاعلام انه في تعيين المحفظين مكلفين في المقاطعات الثانيين برضه حتى كده ده اشارات تدل انه اتفاقيه خلاص ماشي تنتهي. وصوت المواطن في جنوب السودان بالنادي عن اجل السلام. انا لقيت رايك التحرك سريع لان الوضع ماشي في جنوب السودان وضع بتداور وضع اقتصادي ما كويس برضه وضع امني برضه زي ما شفناه ويا مشاكل في رجال سنتر كوتوريا. نحن ما دايرين مزيد من الدم دايرين تحرك بتاعكم سريع في الناس اخوان في ترويكا دايرين نفس التحرك اللي حصل في دول اوروبيه. يعني ترامب عقب زياره مشى الاسكا وقابل يعني الرئيس الروسي فمتاكد انه وقف اطلاق النار او مشاكل في اتجاه اوكرانيا تنتهي. داير نفس الكيفيه الاخوه في ترويكا داير نفس الكيفيه في جنوب السودان. لا شعب جنوب السودان شعب تعبان ما عندنا ولا حريه يعني ما عندنا الراحه كله الان 21 سنه كان دخلنا في المشاكل بتاع الموت وتشرد ما في الراحه كله. اذا كان في انسانيه في اوروبا نفس الانسانيه في افريقيا احنا دايرين سلام من فضلكم اضغطوا لكل السياسيين في جنوب السودان بكل مختلف الكونات بتاعهم
اضغط عليهم خليكم تسلموا جنوب السودان. كنت حريه للانسان الجنوبي. شكرا. شكرا لك. نقاط مهمه اللي طرق فيه كشوك. اي راديو. الو صباح الخير مانويل. جوزيف اكيل. صباح النور. بنجان اتفضل. اولا تحيه لك، تحيه للمستمع الكريم مستمع اي راديو في كل مكان، وتحيه للاخوان المتصلين كل يوم في الفتره الصباحيه. على راسهم استاذ مجوك، اخونا كشوك، فرانكو سبيت، ديفيد ماغوك، جيمس دور، سلطان جوزيف، واخونا سلام له كثير جوزيف في ملكي. شكرا جوزيف. كل مره اتذكر الناس بتاع سي او سي، وجوزيف في لبنان، وماما ماريا، وابو الجاز، وقرأ وقور في رنگ، وسلطان انجلو في رنگ، وسيبو كده في اول الجميع متصلين ويقول لهم صباح الخيرات. انا اصبحت كويس هنا في اي دي في انا واسرتي الصغيره والجيران اصبحنا كويسين. نتمنى برضه من الساكنين في المخيم، لأن المخيم كبير، نتمنى أن يكون المخيم أصبح مخيم كلها، خاصة مخيم رقم 3 ومخيم رقم 1. طبعا المرة اللي فاتت اتكلمت عن الأمراض الحكم في السودان اللي انتقلنا، يعني جنوب السودان ورث من السودان أمراض بتاع الحكم، أو ورثنا من السودان حاجات كثير، حتى الشرب الشاي الكثيرة ده ورثناه من السودان. أنا بشوف الأمراض بتاع الحكم بتاع السودان اللي انتقلنا، حتى القبلية وأمراض الحكم. يعني مثلا في السودان مثلا الناس في أواسط السودان وشمال السودان، أول ناس بيقولوا العنصر العربي، الناس اللي بيقولوا نحن العرب بنتكلم باللغة العربية دون أي لغة الأخرى. ده الجماعة اللي المحتكرين السلطة والحكم والمال في السودان، وهم بنظروا للقوميات الأخرى الثانية، السودانيين الثانيين اللي بيتحدثوا باللغات الأخرى غير اللغة العربية، بنظروا لناس بالدونية والعنصرية. فده انتقلنا طبعا. ده هنا بنمثل في القبلية، قبلية في التعيينات، قبلية في توظيف، قبلية في كل شيء. يعني على سبيل المثال، يعني لما بدأت تتوظف، يعني انت ما بتمشي بالغوار رسميه، لازم يكون عندك زول كبير من قبيل بتاعك، زول كبير مثلا في السلطه يعقوب عمل لك ريكومنديشن، وده ذكرت في قبليه. يعني مثلا حتى توزيع الوزارات على اساس قبليه. القبليه ده طبعا ده مرض الاجتماعي بدمر البلد. يعني نظريه شنو طبعا؟ يعني تلاقي انه انت احسن من، يعني انت من قبيله الفلانيه احسن من كده، وتنظر للناس الثانيين بالنظره الدونيه وقول قبيلتك واحسن. ده مرض اجتماعي، ده ما بقدم البلد. انا بقول للناس اللي قاعد يزرعوا قبليه ده، انت زول مسؤول قاعد تزرع قبليه، انت قاعد تزرع شوك، الاجيال الجايه بتعاني منها. يعني لا تفاجئ انه في يوم من الايام انه يكون في مطالبات من قبل المتضررين والمحمشين انه ممكن يطالبوا بالانفصال. يعني الناس مفاجئ انه في يوم من الايام يحصل حاجه زي ده. الدمر السودان يهول نظام السلطه. مثلا السودانيين، مثلا الناس اللي قالوا وسط السودان والشمال السودان، يعني مثلا بعد الاستغلال احتكروا السلطه. يعني حتى الدخول الكليه الحربيه مثلا، اذا كان تدخل كليه حربيه في الجيش لازم يكون ريكومنديشن من زول كبير مثلا، او ننزل. يعني مثلا اذا كان في طالب حربي داير يخش كليه، يكون في اثنين جنوبيين وثمانيه من قوميات الاخرى السودانيه اخرى، 50 من الشمال السودان واواسط السودان، عشان كده لما نشوف الحاجه الجيش السوداني من فوق هناك ضباط بتاعته مثلا، يعني نشوفوا من عندهم خلفيه مثلا من شمال السودان واوسط السودان، والثانيين اللي محمشين، السودانيين المحمشين اولاد الغبش ديل وهنا، حتى في شرطه، حتى في البنوك، حتى في كذا. يعني هو هذه انتقالين اللي جاي مثلا. لكن حقنا طبعا لو قبليه بدمر. انا بشوف انه لو الناس ما انتبهوا لحته زي القبليه بتنمو كل يوم وبتطلع على راسها وممكن بدمر البلد. انا بقول للناس ما تنتبه للقبليه اللي قاعدين يزرعوا حتى. عاش شعب جنوب السودان ارضا وشعبا، عاش وحده جنوب السودان. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. عاش شعب جنوب السودان وحدة، وده كل اللي بنتمناه انه يكون في وحده والسلام والوئام بين شعب جنوب السودان. نمشي لفاصل ومنه حنيجي نواصل.
tired of the long queues while transferring money? Well, MTN Momo International Money Transfer is finally here. You can now send and receive money to Uganda or Kenya, or receive money from the rest of the world. Experience financial freedom and easy life with Momo. To access the service, dial *200 *1 *3#. For too long, the echoes of conflict have scarred our land, tearing the very fabric of our communities. Years of war tore our nation and broke our soul. Where is the promise? South Sudan, a nation born from hope, shaped by resilience, now calls us to a new song, a song of peace, harmony, and forgiveness. Let go of anger and hate. Open your hearts. Every tribe, every clan, join the effort. The same spirit that united us at independence still lives within us. It is time to mend what was broken, to forgive what was done, and to embrace our shared identity as South Sudanese. Today, let us choose a different path. Unity over division, healing over hurt, and understanding over anger. From every village and town, let peace and unity be renowned. Every individual, every community has a vital role to play. Let us reject the divisions of the past and work together for a future where peace is not just a dream, but our lived reality. Forgiveness is our strength. Harmony is our path. And a rebuilt nation is our promise. This message is brought to you by TFN and the Central Equatorial State Ministry of Peace Building. In the skies above South Sudan, trust begins on the ground. At South Sudan Civil Aviation Authority, we don't just manage aviation, we uphold your right to safe, secure, and sustainable air travel. Every flight path is guided by international standards. Every airport protected with enhanced security. Every decision made with future generations in mind. From air traffic control to passenger safety, South Sudan Civil Aviation Authority is investing in systems, people, and policies that guarantee quality service delivery. We are not just overseeing aviation, we are building a reliable, transparent, and resilient airspace for all. Because you deserve to fly with confidence, you deserve to land with peace of mind. South Sudan Civil Aviation Authority. Safe, secure, sustainable. For more information, visit our website at www.sscaa.gov.ss or reach us on support@sscaa.gov.ss. iRadio, for reliable and objective news from across South Sudan and beyond. Tune in to iRadio, your eye on South Sudan. iRadio, for news you can rely on from across South Sudan and beyond. This is iRadio, your eye on South Sudan. ومرحبا بكم مرة ثانية مستمعي راديو. نواصل بفقرتنا بتاع ريسيدنس ريبورت قبل ما نمشي لعناوين الأخبار. iRadio. صباح الخير Emmanuel Akile. صباح النور. معك دكاتور دينسان فواو. دينسانتو اتفضل. أنا بسلم عليك وأخونا زميلك الحاج الواري وكل المذيعين بتاع راديو. وأنا بسلم لأستاذ كشف وأستاذ بجوك بانجاك ماما ميري ده شال خير عليك ما هيتو نازم ودير ما ظاهر كله شال عافية بس. وأنا بسلم لكل 10 متصلين بتاع ولايات كله والثلاث إداريات وننبدأ ربنا يكون أصبحنا كويسين وربنا يديكم العافية. الحارس هذا الشيء في أخونا قبيل اتصل أول زول إيمانويل ده إيمانويل أقصد المعنى على كيلو. أخونا اتصل قبيل أول زول وقال كلام كثير جدا بعدها كتبوا بالبرلمان. البرلمان لفهم بتاعي
ما بتدخل في حاجة ثانية. ده حاجة بيجيبوا له عشان يجي يشربوا. بس بيجي الوزراء بعدها ويسيبوا للبرلمان. دي الناس رقابة بتاع السلطة بتاعنا. لكن وين دورنا نحن كشعب؟ نحن كشعب نحن يا وسير البلد ده، نحن يا وسير الوجع، نحن يا ده الأرض بتاعنا، ده الأرض الجدود، ده الأرض القتل مليون وشوية. حتى الآن نحن كشعب المفروض المسؤول مننا بتاع المجتمع المدني ده 200 ينادي شعب برا ويوريهم واجبات بتاع الشعب هنا، لأنه كلنا ما عارفين الواجب بتاع الوطن ده. الواجب بتاع الوطن ده نحن عارفينه، ده الواجب بتاع القبلية اللي اتكلم فيه أخونا قبل شوية. لو في زول بس دفرين 3 ما لقى وظيفة هناك وقلت على دينا ما دايرين في حكومة ده. انت من حقك لأن ده وطن بتاعك، ما وطن بتاع أي زول. ده وطن بتاعنا كله وربنا جابنا فوق وأصبحنا 64 قبيلة. المفروض نعرفوا 200 انت تحرر الوطن ده، وانت تمشي ورا زولك وتقول انا ده اتشاكل. انت هتشاكل في شنو؟ عشان كلام وظيفة؟ يا اخي موت في الارض ده عشان تكون شهيد. يا اخوانا ومحلنا المات حدوده ديل مع شهداء، لكن اذا ما يتوحدنا كشعب وثلاثة في كل 10 ولايات و3 إداريات بالاختيار بتاعنا وكتبنا للأمم المتحدة، نحن كلام ده رافضينه ونحن ما دايرين الدولة ده يكون عندنا معانا علاقة. ده منو بيعمله؟ ما برلمان. ده المسؤولية بتاعنا نحن كشعب. كده خلينا نترجع ونشوف ضمائرنا ونصفى ضمائرنا ونقول اننا قاعدين نشاكل في شنو؟ نعم. والارض دي بدافع على بنو بعد. مو الناس تتكلم يقول لي الامم المتحده وينه؟ وامريكا وينه؟ وياتو وينه؟ ولا ماشي قابل مع الرئيس بتاع اوكرانيا. اوكرانيا ما اسمه ده دوله مع دوله مشاكل. ده راجين هم بتاعت خارج دخلوا مشاكلنا الماليه. احنا برانا اهو كان مشاكل. احنا برانا بنقول ده حل مشاكلنا. لو ما تزورين هم بتاعت وناساتو كل يوم قال لك في حته قالوا امريكا بيجي بيعملوا لنا. امريكا ما بيحر لك. احنا برانا من حر الانفس. alright. فانا واحد قلوبنا ونتكلم بشجاعه ونطلع في شارع اي حاجه ما دايرينه نقوله في شارع ونكتب. ما نشيل بندقيه ما ننبه. نعم. هنا نكتب زي العالم ده العالمونا ونمر بالابتعاد بتاعنا. كلام ده هنا ما دايرينه. وكلنا في 10 ولايات نبرع انفسنا. 50 ونمشي حدود كاجي. بعد ذاك شوف حكومه بيجي ولا ما بيجي. alright. حكومه ده ما شاف. شكرا جزيلا دين سانتو للمشاركة بتاعك من مدينة واو. وده طبعا كله بصب في موضوع بتاعت انه الشعب لازم تكون موحد. نقرا بعض من الرسائل. John Keat Musa said, good morning Emmanuel and the entire country. Greetings to everyone. I'm watching you live from City High Secondary School in Janduru residential area. John Santino كتب صباح الخير جنوب السودان والوطن، تحية لك إيمانويل. ومن جدل مربع 5 جدير بالذكر عن الأوضاع الاقتصادية وصل لطريق صعب، لابد من مجابحة عملية وتسعير سعر الدولار وتخفيض يناسب توازن السوق والطلب توحيد، وبنتلاقى يوم بكرة أحلى والسلام عليكم. رسالة هنا تاني بيجي من سانتو مدودو رود. Good morning Akile, watching live from Wow. And then we have Joseph Gould. He's saying good morning to South Sudanese and citizens across the country. I'm watching live from Turale, Twitch County of Warrap State. Okora Walter is watching us also live
from Obo Payam, Eastern Equatoria State. We have Ivan John Day saying good morning, Akile, watching live from High Referendum. It's now time for news headlines, and from there we will continue. You're tuned in and locked on to the eye of South Sudan, and it's a brand new dawn. This is iRadio. The iRadio. Your eye on South Sudan. Right, and it's now time for news headlines, and I'm joined live in the studio by Lasuba Memo. Good morning, Lasuba. What do we have this week? Good morning, Emmanuel. Joseph Akile. The South Sudan National Bureau of Standards has intercepted several non-compliant food consignments at the Nimule border following routine inspections aimed at protecting public health. The police commissioner in Western Equatoria State says the 5 suspects who were arrested in connection with the killing of a senior education official in Yambio earlier this month are undergoing an investigation. And elsewhere, a prominent Sudanese human rights group has accused the country's army and security forces of torturing people to death and operating execution chambers. This and many more. Thank you للسوبة. ده عناوين الأخبار. حنلقى التفاصيل في الساعة 7، وده كان أول البعض من الأخبار الجديد في بداية الأسبوع. And welcome back from the break. Now, in a world rapidly shaped by globalization and the digital communication, the languages of our ancestors risk fading into silence. Now, let's listen to a feature story which underscores the profound significance of indigenous languages, not as tools of communication, but as vessels of identity, history, and cultural soul. Produced and voiced by my colleague Baria Johnson, who's the producer of the Dawn program. Now, this feature story invites us to reflect on the urgency of preserving these linguistic treasures and also the powerful role they play in connecting generations. Sudan is a home to over 60 indigenous languages, each representing a unique cultural legacy. Yet, there are growing concerns that many of these languages are at risk of fading, spoken by fewer voices each generation. Traditional leaders and community representatives have joined their voices to advocate for the preservation of indigenous languages in South Sudan. Their unified call emphasizes the urgent need to safeguard these linguistic treasures and promote their transmission to future generations as a vital aspect of culture and national identity. Longino Michael Cook, chairperson of the Uluwa community in Lokili Payam, Central Equatoria State, said the community has been working since the 1999 to develop alphabets for the Uluwa language, aiming to facilitate early childhood instruction in their mother tongue. He expressed concern that due to the dominance of Arabic and English in the education system, indigenous languages risk extinction unless communities intensify efforts to preserve and pass them on to younger generations. He warned that without proper documentation such as developing books and educational materials, it will be increasingly difficult to pass these languages on to the future generations, putting them at serious risk of fading. Mainly, we speak Olubo language. Olubo language is our language. We are proud of it. Those who are staying in Juba, but most of our people who are born in the village
are speaking Olubo language. Might be those who are born in Juba and other places might not speak, but we are trying our best to teach them so that this language will not finish or collapse. We have tried our best. By 1999, we tried to put some alphabets down, some books, small books, so that they can read from there. And then in the house, we used to talk in every meeting that children should be taught language. My fear is that if these things are not put down in the books, sometimes it will become very difficult, because of now we have this Arabic here, we have English, and not only that, those who are bordering the other tribes may use that language to speak. As parents play a central role in safeguarding indigenous languages by passing them on to their children through daily use, storytelling, and cultural practices, home is often the first and most impactful space for language, making parental involvement essential to long-term preservation. According to Longino, parents and grandparents hold a vital responsibility in transmitting indigenous languages to younger generations. However, he also expressed concern that factors such as perception that speaking indigenous languages is uncivilized is contributing to their decline. There are many challenges. Sometimes you see women are more influenced to the children, because they are always at home and every time, and they are the one sending, go and bring me this and this. Sometimes they use, if for instance there's a Zande or an Acholi, can say go and bring me a sauce using the Acholi language, and then their children we catch that word, and it will be easy for him to remember, and then from there he will go on. The fathers and the grandfathers. Here you see, because of this civilization, some of the people, when you speak with your own language, they may think that you are a villager. You are a villager. But when you speak in Arabic and English, they say this man is a civilized person. These are some of the things which make the language sometimes to die. Longino also highlighted the growing potential of social media platforms, especially applications like WhatsApp, as effective tools for preserving indigenous languages. He noted that these platforms can facilitate daily use, peer-to-peer learning, and community-based engagement, offering a practical way to promote indigenous languages in an increasingly digital world. This modern technology, we have opened a WhatsApp, which is called Olubo WhatsApp, and other WhatsApps. And that WhatsApps, we used to write things in languages. In our language. Yeah. For instance, you bring a topic and then people discuss about it. That one also helps for those who doesn't know the language, for those who are in America, in Australia, because that WhatsApp is a worldwide. It helps a lot. If they don't know the meaning, they will ask a question, and then different people answer that particular question. Mr. Michael appeals to educational institutions and organizations to support the preservation of indigenous languages through the training of teachers and development of culturally inclusive curriculum. He also called upon parents, especially mothers, to actively teach indigenous languages at home and promote their use in public spaces. I'm appealing to support the people by training the teachers, who can teach the young ones. My appeal is, my young generation, is that the mothers should teach these children. And it is not a sin, or it is not a crime to speak with your own language. We are trying to tell them to teach these children, and let these children speak in the public places with their own language.
Barnaba Isaac Awo, chief of the Cholo community in the Greater Equatorial Region, emphasized that indigenous languages form the foundation of every community. He described them as an essential element in shaping cultural identity and community formation, underscoring their significance in preserving heritage and fostering social cohesion. According to him, parents must take an active role in teaching indigenous languages to their children within the home environment. He stressed that early exposure at home empowers children to confidently use these languages in cultural events and gatherings, thereby strengthening linguistic heritage and reinforcing cultural identity. الأسرة لازم تتبنى يالو على الأساس الصحيح، والأساس الصحيح هو أن التعليم اللي بيتوجد في مدارس متمثلة في اللغات الحديثة هو إنجليزي والعرب واللغات الأخرى ما بتعني بأنه هي هوية الأصلية للإنسان. فعلى الأسر تمكين أبنائهم أن يمارسوا اللغات المحلية في مناسبات الاجتماعية العامة للقبيلة وفي منابر الكنسية وفي منابر بتاع الأعداد والتقاليد، وخصوصا في البيت يكون حاجة ماسة بأن يكون ده اللغة المتداول في البيت عشان الأبناء تقدر تعرف نفسها ومكانتها وقبيلتها وهويتها المنبثقة منه. Chief Barnaba acknowledged the vital role that social media platforms and mobile applications can play in teaching and the preservation of indigenous languages. He emphasized that digital tools offer accessible and engaging avenues for communities to promote linguistic heritage, especially among younger generations increasingly connected to technology. المجتمع من أساسه ما بيتطور بدون لغة. اللغة لازم يتحدث، يعني لازم يصل عملية تحديث اللغة في شكل بتاع ممارسات التواصل الاجتماعي، لأنه اللغة في عصر الحالي بقى بتكتب وبقى بتقرأ، فما دام بتكتب وبتقرأ ما في أمانة بأنه إن يحدثوا بعض التلفونات أوكي وبعض التواصل الاجتماعي أن يكون مثلا منبر لمعرفة الأبناء لغتهم الأصلية. Chief Barnaba stressed that the preservation of indigenous languages requires a collaborative effort involving all sectors of society. He called for active collaboration from government institutions, traditional leaders, civil society, and families, emphasizing that only through unified action can these languages be safeguarded and passed on to future generations. الحكومة ما ممكن يحفظ اللغة الأصلية من دون إدارة الأهلية، من دون مجتمع مدني، من دون الأسر، من دون المجتمعات أو انترناشنال أو المنظمات الأخرى الممكن تعمل سبورت. بد الحكومة لازم يكون التنسيق مع القاعدة المتمثلة في الإدارة الأهلية، لأنه الهدف الأول من تكوين الإدارة الأهلية هي احتفاظ الهوية المحلي للقبيلة في اللغة، في الثقافات، في عادات، وفي العلاقة الاجتماعية مع الآخرين وتميز الاجتماعي also عشان يقدر ينبرز بأنه كل قبيلة على حدة عندها لغة تمارسها. Indigenous languages are more than tools of communication. They are vessels of history, identity, and belonging. Preserving them is not just a cultural responsibility, it's a promise to future generations. Whether through storytelling, education, or technology, every effort counts. I was with you, Barry Johnson. Thank you for listening. شكرا جزيلا الزميلة باريا جونسون اللي هي أعدت لنا التقرير ده، وده طبعا في عالم بتشكل فيه بسرعة العولمة والتواصل الرقمي أو التواجه بتاع اللغات بتاع أسلافنا، خطر بتاع التلاشي في صمت. وإحنا سمينا للقصة المميز ده اللي بتبرز فيه الأهمية العميقة للغات بتاع الشعوب الأصلية، وليس كأدوات بتاع التواصل بل كأوعية للهوية والتاريخ والروح الثقافية.
والقصة ده هناك بيدعونا إلى التأمل في ضرورة الحفاظ على هذه الكنوز اللغوية ودور القوي في ربط الأجيال. نستخدم اللغات بتاعنا المحلية لتوحيد الثقافات بتاعنا المختلفة، وكمان برضو للتواصل بين المجتمعات المختلفة والحفاظ لعملية بتاع السلام والوئام بدل ما يكون في قبلية في جنوب السودان. نمشي لفاصل وحنجي نرفع المكالمات ونسمع منك انت. Now the question we ask, what do you think is hindering the transmission of indigenous languages to the younger generations, and how can modern tools like social media, apps or digital storytelling be used to preserve these languages for the future? ما الذي يعيق برأيك نقل لغات بتاع الشعوب الأصلية إلى الأجيال الشابة، وكيف يمكن استخدام الأدوات الحديثة مثل وسائل التواصل الاجتماعي والتطبيقات والقصص الرقمية للحفاظ على هذه اللغات للمستقبل؟ هنرفع المكالمات بعد الفاصل. Attention! The malaria vaccine is available in South Sudan, targeting children aged 5 to 23 months. The vaccine has been integrated into routine immunization services with 4 scheduled doses, which is highly recommended to be received at 5, 6, 7, and 18 months of age. Ensure your child receives all 4 doses for best protection and to boost their immunity. The vaccine is safe, free, and effective, significantly reducing the risk of malaria and saving lives. Even after vaccination, continue to sleep under a long-lasting insecticide-treated mosquito net every night. Remove stagnant water and clear the bush around your home to keep mosquitoes away. As part of the second phase, the vaccine will be rolled out across 52 counties of Upper Nile, Western Equatoria, Lakes, Unity, Eastern Equatoria, Jongle Estate, Abyei, Rueng, and Pibor administrative areas. This message is brought to you by the Ministry of Health with support from WHO, UNICEF, and partners. Did you know non-communicable diseases like heart disease, stroke, cancer, diabetes, hypertension, asthma, and chronic mental illnesses are long-term illnesses that can't be passed from person to person? There is no exact cause. However, they are attributed to a mix of factors, including genetic, environmental, physiological, and behavioral factors. And yes, your lifestyle matters. Smoking, unhealthy eating, lack of exercise, harmful alcohol use, and even air pollution can all increase your risk. But here's the good news. You can take charge of your health. Start by adopting healthier habits like eating foods with less oils or fats and avoid sugary foods. Staying active, avoiding tobacco and excessive alcohol, and going for regular medical checkups. Stay informed, spread the word, and support healthier choices in your family and community. For more information, visit Melekia Diabetes Center within Melekia Primary Health Care Center premises. This message is brought to you by the South Sudan Red Cross and State Ministry of Health, Central Equatoria State. iRadio, put your eye on South Sudan. iRadio, your eye on South Sudan. iRadio. مرحبا بك مرة مستمرة في كل مكان، وده الوقت اللي فيه نرفع المكالمات. iRadio. Hello, iRadio. Yes. This is we are talking to Kwal Project from Wow. Kwal? Western Barrel Kazal. Yes. Welcome. Go ahead. Emmanuel Joseph Akile, thank you so much, and I also greet all the listeners of iRadio. So, as the recent situation in South Sudan, especially in Western Barrel Kazal, the security-wise is not good because
there is the issue of gang group nowadays causing a lot of insecurity in the residential areas, in different residential areas as well, which is making life hard for the local population. All right, we will reach out to the authorities about that, but we're talking about the issue of the importance of preserving languages. Yes, Kwal. All right, فقدناه في الخط هناك. راديو. الو ايمانويل جيت وكيله. نعم. انا كشوك مره ثانيه. تفضل كشوك. شكرا لك كثير. انا في البدء ايمانويل انا بدي شكرا لاخت الجابر التقرير ماريا جونسون، وبرضه بشكر كل التيم اللي قاموا بالبحث في موضوع المهم جدا من الموضوع بتاع انه اللغات الماليه ده هو اصلا هو كويس لان الناس يعني تقدر تحصل التراث والعقيده واللغه بتاع القبيله معين، او برضه التواصل برضه من القبائل الثانيين برضه. ايمانويل انا من سكان تاميلكال وانا من جنجولي بالضبط، وطبعا ملكال معروف انه اللغات في ملكال يعني انت تصعب عليك انت اللغات في ملكال انت عارف انه زول لازم يعرف القبيله. كل زول منطق يعني بيتكلم بالدينكا، بيتكلم بالشلوك، بيتكلم بالنوير. الكلام ده عيادة تعتر بينا، وما كان يعني ايمانويل ما كان اجباري تتربى لكل زول يعني في حياه في ملكال انه تعرف اللغه بتاع القبيله الثانيه، ما كان اجباري. وانا برضه في الجيب هنا عندنا رغبه انه انا عارف برضه كان بتاع باري وده نعرف برضه كان بتاع ثاني قبيله ثاني في اسكندر فيكتوريا او في فيكتوريا. لكن ايمانويل بمختلف انه التاثير بالتاثير يعني في حاجه كده شايفه في الضغط او في جبر الناس على لغه معين، فانا بشوفه ما في داعي انه تجبر زول باللغه بتاعك ثاني يعني ما لغه بتاعه. وصح يعني اللغه اصلا تواصل، لازم تعرف تعلم العيال بتاعك عشان يعرفوا اللغه بتاع القبيله بتاعك، ده حاجه كويسه. لكن ما تجبر قبيله ثانيه عشان يعني اللغه بتاعك تقرب للناس عشان يكون لغه رسميه او يكون لغه عامه للجنوبيين يحصل في في مصادر حكوميه في الوقت. في مصطلحات معين في قبيله معين يعني بيستخدموه في مصطلحات في مصالح حكوميه، فانا بشوفه ما تمام. نمره اثنين الخطابات بتاع المسؤولين في مناسبات عامه، يعني زول مسؤول بيتكلم يعني باللغه بتاعه قدام يعني 64 قبيله، ما كان برضه ما تمام. انت كده في بيتك زي ما تقرير بقول كان في بيتك مع عيال بتاعك، لكن ما تخش في شارع عام برضه زول عنده رغبه يعني زول عارف انت قبيله فلان القبيله بتاعك كلام معه بنفس القبيله، لكن ما يكون اجباري. فاستخدام اللغه بفرض على الناس ثانيين انا بشوفه ما صح، وده هوريه لكل زول يعني يعلم شوفه بتاعه، يعلم قبيلته، يعلم من التراث بتاعه باللغه عشان يحفظ الهويه بتاعه. ده كويس، 64 قبيله كله كويسين، لكن ما تفرض نفسك يعني قبيله بتاعك للناس ثانيين ما صح. انا بشوف كلام كده استخدام بتاع اللغه كفرض لقبائل ثانيين انا بشوفه ما طريقه ايجابي. دايرين انه انت برغبتك زي ما الامريكان عملوا ما كان اجباري، يعني تعرف عن شلوك ما كان اجباري وعن ميول ما اجباري وعن ما اجباري. شكرا لك. شكرا، رسالتك واصل كشوك. راديو. نعم رجع تاني واتصل علينا. عندنا حوالي قريب ل3 دقائق لرأس الثالث، بنتكلم في موضوع بتاع اللغات المحلية وكيف استخدامه من أجل بناء السلام والوحدة بين شعب جنوب السودان. راديو. صباح النور. 1984. تفضل. Kita na labaran mai jawa tamam jida limon jaza kale. Aloga da mun muhim ka da ke 24 gabila ne. Yani na fi junub yani pitin lo gareshiya. Alo arabe o english ya wata mu junan gari woni jibo. Lakin ka mutamar kan der kale kutub talao yala bidirishuna. Je fi bare cendro gosaria yani ranto man kulu jami o ya language bare. Lakin bi payamar fi mugatat lazim yalle kari alamu be ruga logar bito mon kulu yar ba cikin gabila de aja no ma be ni kito juno aloga bito mon aja na yira gora pa ga do ne logar bita nas yani na ja ke sade mo arabe o english kala aja kulu gora woduru akera go de apana petana na dinga de mo ya aja mo ko e turutan bito mon mo gari de wonu ju mo be ni kito le yal mo ngoro ju tama tinda gena godu kala de aja le fe bude mo im kale kana jale mo logar bita nas aja mai ni kito. شكرا. درايتك شكرا. راديو. Emmanuel Akile.
Yes. انجينير موسى مرة ثانية. انجينير تفضل طوالي بكل اختصار زمن ماشي. إيمانويل أكيلة طبعا البرنامج لو كنا أنا جاب قدام الشعب دي حاجة مهمة جدا جدا. طبعا اللي بقول اللوكا عشان تبارك اللوكا القبيلة الثاني ده حاجة الكويت ده حاجة نيجي دارين الشعب في جنوب السودان. يعني أي قبيلة بارك اللوكا ده قبيلة ثاني. أنا ما أعرف كان حكومة كان تارو قال في لوكا كان بدرجة في مدارس. أنا ما أعرف الكلام ده جاء كروين نيام أنا ما بعرف. طبعا اللوكا كان أزلده ده لوكا كان مهم جدا. بعد القبائل تاني كان كليزاتو أنا دارين كان يزومو تاني في زمن التاني الجاي. أنا داري كان حكومة يجيب الكان يوم ده الكان الوازل ده يدرس ليال. كان هو بعرف يا أبو كبلي القبلية يا إيمانويل أكيلة. يا أبو كبلي القبلية كله يعني القبلية ما بيكوش في جنوب السودان. يعني القبلية بقدره. أنا قاعد كلام ده طبعا في لوكات السكان أنا بعرف. أنا بعرف السلام وكيف. التشلو وتزاندي وتباكات أنا بعرف كله. لكن الثاني القدام ياو ممكن يابو غازني. أنا بقول له حكومة كده ياول فوقه. اللي يجيب اللوكات كان وتارو ده عشان يدرس ليال. شكرا عليك. شكرا جزيلا. وانت محظوظ انجينير موسس بتعرف لغات كتير من القبائل المختلفة في جنوب السودان، وده زول ممكن هنا ممكن نستفيد منك أو البلاد ممكن يستفيد منك. ثواني قليلة لرأس الساعة نمشي لفاصل ومنه حنجي نواصل. طبعا بعد الفاصل حيكون الأخبار باللغة الإنجليزية مع الزميل السوبر ميمو، وانضم لي في الساعة الثانية من برنامج شدون. حنرفع بعض من المكالمات في نفس الموضوع ده. لو انت قاعد تتصل وقف مكالمة بتاعك، حنمشي للأخبار. بعد الأخبار حتتصل علينا. Looking for the perfect radio partner? iRadio is your answer. Why choose